السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله قاع تكونوا بخير وتكونوا غاية وانتم تتفرجوا في هذا الفيديو. الجولة تاعنا تاع نهار اليوم اديتكم ال marché ميشلي اللي جاي في centre-ville في ولاية وهران. كما قال لك راه قديم بالبزاف، وكما قال لك معروف من بكري، معروف بالسلعه ما شاء الله، تلقوا فيه les articles كابا. المهم درت لكم دوره خفيفة ظريفة تما، mais قبل ما نديكم ال marché ميشلي، قبل ما تشوفوا الطريق اللي تدي ال marché ميشلي، جيت ن partager معكم واحد ال jardin. Bon دوك نوريها لكم. المهم هذه هي اللي كنتو تشوفوا فيها، mais دوك نشرح لكم عليها اكثر في الفيديو. المهم جدد معنا، نرحب بكم، نقول لكم مرحبا بكم في عائلة بنت الباهيه. ما تنسونيش بالاشتراك وتفعيل زر الجرس، ونرحب كاع حبيباتي الغالية، تقول لكم ما تنسونيش بال j'aime وال commentaire و partage. المهم راكم تشوفوا خلينا la rue خميستي تحت و le grand garage تحت، رانا في centre-ville ولاية وهران. تمشوا غير نيشان شوفوا ديتكم لهاد ال jardin. هاد ال jardin اكثر les jardins اللي ملي كنت صغيرة نبغيهم في وهران، وكي شغل كيما قال لك presque كاع اللي قراو في centre-ville ولا les environs كاع كانوا يجوا في هاد ال jardin، parce que انا قريت في centre-ville وكنت كيما قال لك كنت نهود بزاف هنا، فوت الوقت في هاد ال jardin. Bon هادي jardin معروفة هنايا جاية تحت ميشلي، كيما راكم تشوفوا هنايا. Bon jardin قيه familial، كاين الصغار كما قال كاين الصغار وين يجروا يلعبوا، ما يدخلوا فيها لا الواطه لا والو. En plus ثاني يريحوا فيها العائلات، النساء، شوابين، ثاني كي شغل فيها شجر، فيها كما قال لك ريحه شابه، الهواء تاعها نقي، ما فيها لا تلوث لا والو، وتاني جاية دايرة على الباطيمات. Mais زعما من احسن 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 شوفوا في الصيف تريحوا فيها مع العشية، ولا في الربيع، الخريف، في الشتاء. المهم نتوما gardez هاد la vidéo ولا تفكروها بلي راه كاينه، parce que انا هذه بزاف des fois نريح فيها في الشتاء، des fois هكا ندي ساندويتش معايا، ولا كي نكون من تما ولا ندي حاجة ناكلها نروح نريح ناكل à l'aise. Même تاني شغل جاية calme بزاف، هي c'est vrai centre-ville بصح calme بزاف. المهم c'est bon حبيباتي، هنا خرجت من ال jardin باش نديكم ال marché ميشلي. هي خرجت على ال jardin en face لي، شوفوا كي تكملوا الطريق نيشان تخرجوا في front de mer. صاي حبيباتي، هاي لا شوفوا حنايا هنا عند هاد بيكانطو هنايا، شوفوا غادي ندورو غير نيشان هنايا مع هاد الطروطوار، تمشوا غير نيشان هنايا باش تروحوا الطريق تاع marché ميشلي. هنا تكملوا الطريق تاعكم غير tout droit هنايا حبيباتي، وتخلوا la rue خميستي تحت. شوفوا هذا الطريق هنايا اللي يهود منها ال bus ال 11، c'est-à-dire من place Victoire ويهود هنايا ال bus ال 11 هنايا مع اللوبي. صاي حبيباتي بولفار لوبي، تهودوا هنايا غير نيشان. المهم تكملوا الطريق تاعكم غير نيشان، وها ولا هنايا marché ميشلي، هذا هو marché ميشلي تلقوه فوق القهوة، وتهلاو لي في رواحكم. Marché ميشلي، شوفوا لي هاد السرابي تاع البحر هنايا، هادو راهم كاين تاع 160 كاين تاع 190، كاين هادو les en face، هادو هنايا راهم 90. Bon شيرات، bon هنا في ميشلي ما غاديش نجم نسقسي على كل حاجة، كاين بزاف حوانيت، غادي نسي نوريكم كاع شا كاين. صاي ندير لكم كيما قال لك دوره، تشوفوا كاع شا كاين، حاجة اللي نجم نسقسي عليها صح ما نجمش نسقسي عليها. طيب المهم هنا تلقوا original، تلقوا copie كيما نقولوا، تلقوا حاجة شوية غالية على السوم، تلقوا حاجة رخيصة. المهم كملوا معنا الفيديو باش تشوفوا كاع شا كاين. شوفوا لي هنايا هاد les sacs. المهم هذا هنايا عنده ولا عنده les sacs original، عنده هكا les chapeaux، كاين تاني هاد les sacs مش عارفه هادوك يسموهم، شو نسيت اسمهم، فيهم الكبار فيهم الصغار. شوفوا لي كيما هاد السوايع هنايا، هادو داروا 150,000. وكاين هنا تاني كل حاجة وسمتها، كاين هاد الموديل هنايا 480، وكاين هادو هنا تاع الشاشة، شوفوا كاين تاع 280، 150، 180، 240. وهنا شوفوا كاين هنايا وين هنا وين يخدموا السوايع، الحاجة الاولى هنا يخدموا السوايع، يتقبوا تاني الودن. عمو شحال les chapeaux هنايا؟ 70. عملنا 70,000. كاين كيما هاد الموديل تاع كاسكيطه هكا تاع الشاشة 250. كاين هاد الشناقل هنايا، هادو راهم 100,000. كاين هنا les tricots pull ملابس داخلية تاع رجال. وهنا ثاني شوفوا هادو هنايا، هادو اللي لصقوهم في الشعر هكا البنات، même ثاني العرايس كاين اللي تبغي هكا دير look spécial هكا مع la robe de mariage. شوفوا هادو هنايا 20,000 ال paquet voilà. Bon البنات كيديروا يلصقوا، كاين هكا 25,000، كاين هادو 60,000. كاين الحزامات هنايا كاع les modèles تاع رجال تاع نسا، sacocheات هادو تاني هنايا، هادو اللي راهم tendance. كاين هكا هادو هنايا les parures تاع الصغار تاع البنات، كاين هكا ب 30000. كاين les lunettes هنايا تاع الصغار. وهنا تاني تلقوا هكا هاد ال paquet تاع مساسيك هنايا، هذا 15000، كاين هادو 20000، كاين les papillons هنا 25000، كاين هادو 20000 هاد المساسيك. les crêpes هنايا تاني، les crêpes كاين تاع 15000، 20000، 25000. وكاين تاني هنايا toujours ما ماشي. شوفوا هنايا كاين هنا les fossiles، كاين هاد الموديل. عندكم هنايا les flamingos هادو اللي تقلعوا بهم، المهم تنقوا بهم الوجه. كاين هكا تاع الشفار، les fossiles كاين تاع 2 ملم، 3 ملم. المهم راه كاين les modèles، les faux ongles راه كاين les modèles. وهنا ثاني غادي ندخلكم هنايا ال magasin تاع اكرم bijoux. اكرم bijoux ثاني راه عنده les modèles ما شاء الله. كاين ثاني هنايا حانوت هذا تاع اكرم bijoux، déjà خطره كنت صورته لكم. شوفوا عنده هاد les accessoires هنايا تاع الشعر هادو هنايا. شوفوا كاين 20000، كاين هاد الموديل هكا تاع الورده، عندكم هكا تاع 25000، هادو هنايا كاع 20000 و 25000. كاين ثاني هاد الموديل هنايا، هادو تاع فلورا، هادو راهم tendance. كاين هاد les modèles ثاني هنا تاع cerises، كاين هكا هادو تاع الشعر هنايا تاع 30000. نخليك كيما les chaînes خويا هنا شحال les chaînes؟ 50. كاين ثاني هاد les chaînes الموديل هذا تاع cerises la tendance هذا 50. كاين تاع ارماس، تاع لويزا، بوتيغا. المهم راه كاين les modèles. كاين ثاني هنايا شوفوا كاين خواتم تاع 25000، 30000. كاين هاد الموديل هكا تاع الورده. شوفوا لي ثاني كاين هادو هنايا، هادو 250000، هادو تاع les iPhone وتاع ال Ultra. كاين ثاني هادو تاع بوبو ثاني داروا 250. بيسقسيكم هذا شحال عجبهم فيه والله ما فهمت. كاين ثاني هنايا شوفوا لي هاد الخمارات هنا طوال، هادو هنايا راهم 90000. كاين هكا هادو تاع 100000. شوفوا لي ثاني هذا هنايا في ماشي جاي في القنت هنا تحت. كاين هادو هنايا هاد les rouges à lèvres هنايا، كاين هادو هنايا تاع 30، هما هادو lipstick. شوفوا لي les couleurs ما شاء الله، هادو هنايا 30000. كاين ثاني هادي فيجي، لا فيجي ال brume هذا اللي بزاف في تيك توك راهم يديروا له les publicités بزاف. هذا هنايا راه 75000، وكاين شالين 65. même ثاني كاين baby powder 80000. تلقوا هذا هنايا، هذا الزيت تاع ال bronzage، شوفوا هذا 70000. كاين ثاني هنايا l'écran total هذه كاليدا 85، وكاين فينوس. و les palettes ها ولا كيما هذه les palettes هذه spéciale تاع les fards à joues هايلة 70000. كاين ثاني هنايا ال mini star ثاني fard à joues، كاين هنايا ال fard à paupières، وكاين هذه la palette هذه تاع les contours دارت 85000. كاين ثاني هذه 75000. شوفوا لي les couleurs كشابين فيها تاع ruby rose، les couleurs روعه. كاين هذه 50000، هذه تاع اللي يجي فيها les highlighters. كاين هذا هنايا، هذا anti-points noirs، هذا le gommage داير 150000، هذا تاع نيتروجينات. ما كل واحد شغل كل واحد تاعش. كاين هادو هنايا هما 60 تمام. كاين. كاين لوريال، كاين سوبر ستاي، نوت. عندها ثاني شيغلام، هاي la poudre libre دارت 75,000. تلقوا ثاني les fonds de teint هنايا، كيما fond de teint شيغلام 120. كاين les anti-cernes، كاين ثاني هنا ال fond de teint. وهنا ثاني شوفوا لي هذا ال sac هذا 500,000. كاين ثاني هذا هنايا، هذا راه 200,000. شوفوا لي كيشبع بهضره، شوفوا على هذا في المشتى شباب. وكاين هنا الحزامات، هما الحزامات 120. كاين هنايا الكاسكيطات 240. كاين هادو هنايا شوفوا 100,000، وكاين هادو هنايا 60,000. هذا ثاني تلقوا عندها سيكان original، الحزامات. شحال هاد الموديل هكا؟ شوفوا لي هاد ال sac هنايا، هذا 670. عبالي بال prix حامي بصح. كيما هاد الموديل هكا léopard، هذا 650. En plus petit كاين. اسمها léopard عندك. هذا كبير، ها هو مايكل كورس، ما تلقيهش هاد léopard. واه غير في النار. وكاين هذاك اللي كنتي تشوفي فيه. واه المهم شوفوا لي هاد الموديل هنايا 600,000. وعندها ثاني les porte-monnaie. لا ما كاش. كيما les porte-monnaie شوية غاليين عندها، بصح حنا نقولوا qualité. بصح شيرات كيما هذا 240. شوفوا كاين هكا ثاني تاع رجال. المهم راه عنده les modèles ان شاء الله. كاين هذا ارمس هنايا في الكبير هكا 680,000. كاين هكا فاندي. المهم les modèles راه عنده الله يبارك. شوفوا لي هاد les modèles هنايا تاع les lunettes، هادو راهم 60,000. هذا سمحلي. كاين ثاني هاد les modèles. واه الله يخليك، كيما les boîtes تاع les lunettes وحدهم 30 كاين 25، 25 كاين 30 كاين 25. ايه كاين تاع 25,000 30,000. هادو هنا ثاني 60,000. les modèles راهم الفوق راهم 100,000. وكاين ثاني هنايا هادو نواضر هنايا reposants، هما اللي تلقوا فيهم بال numéro. هادو هنايا هما لا داروا 50,000. المهم ثاني كاين هاد les modèles هكا.